السلام عليكم خوتي، عاودوا لينا خفيف ظريف. واحد الناس عيطوا لي على السكانير، قالوا لي وراه le meilleur scanner باش نولوا نسكانو. Voilà، كاين plusieurs types ولا plusieurs modèles تاع سكانر. كاين scanner personnel، scanner professionnel. حنا غادي نتكلمو غير côté scanner personnel، parce que scanner professionnel شوية compliqué ولازم يكون عندك وقت كبير باش au moins تتادابتا مع scanner. Pour les scanners personnels قادر تشري n'importe quel scanner من ال marché، supermarché ولا. انا pour moi هذا c'est simple. ما خوتي مانيش ندير publicité على هذا ال OBD، mais انا pour moi، pour tout، هذا هو الشباب، هذا هو الشباب. كاين Cowon، Cowon تاني شباب، interface شابه، بلوتوث. الناس اللي حابة تشري غير هاد القطعه. كاين هذوك الزرقين يجوا غير قدنا هاك صغار، يجوا غير قدنا هاك صغار، يجوا تاني فيهم des applications شابين. ال personnel c'est quoi؟ شا باغي يعرف؟ راه باغي يعرف les codes de défaut تاع l'auto تاع c'est quoi. On sait jamais تخرج له مفتاح في ال Clio، في ال Kangoo، تخرج مفتاح، تخرج تشاك، يعرف c'est quoi le problème، les codes d'erreur. انت باش شغل au moins تعرف l'auto تك شا فيها comme des problèmes côté moteur، côté ABS، côté injection، côté airbag. عندك des possibilités pour effacer les erreurs. كاين possibilité d'effacement. راني déjà درت فيديو قبل وقلت لكم كيفاش تعرف les erreurs وكيفاش تيفاسي les erreurs. بصح كاين ناس بزاف قال لك يا ودي زعما من نشروه؟ تلقاوه في السوق normal، تلقاوه عندي يبيع les pièces auto ولا accessoires auto، même تلقاه في ال supermarché، تلقاه في ال supermarché تلقاه. كاين هذا simple وكاين هذا spécial Renault. هذا spécial Renault يعيطوا له Renault Link. L'original هذا في l'original يدير 2 مليون 400 avec la clé، 2 مليون 400 مع la clé. بصح في الشنوا تلقاه ب 900 mille. انا من احسن un utilisateur personnel شغل باغي غير على l'auto تاع voilà، يشري واحد تاع الشنوا 900 mille. لا كانت عنده Renault، surtout Dacia، Clio، Béry، classique، جابونيه، Kangoo، هذا احسن، هذا احسن. تجي معاه l'interface تاعه، يجي معاه un CD صغير، يجي معاه برك، يجي معاه un CD، le voici، يجي معاه un petit CD صغير. وكاين l'application تاعه. هذا CD pour Windows، هذا CD pour Windows، وكاين l'application تلقاها في ال Play Store pour Renault Link. Renault Link هذا فاش مليح؟ La différence entre هذا وهذا، صح هذا يعطيك لمحه عامة عن السياره، côté injection، côté moteur، côté ECU، côté ABS، côté airbag، بصح ما يتعمقش. هذا ما يتعمقش، بصح هذا يتعمق. غادي نشرحوا واحد الحاجة بسيطة جدا. اللي عنده في ال tableau de bord l'airbag خارج، l'ABS خارج، بهذا قادر تاكتيفي و désactiver des options. هذا ال Renault Link كاين des options activated، désactivated. من بعد نديرو فيديو عليه ونشوفوا طريقه الاستعمال تاعه في ال PC. شوالا غير نعطيكم غير لمحه، هذا خدمته شوالا. هذا يتعمق اكثر من هذا ولا Cowon ولا هذاك الازرق. هذا il est plus professionnel que هذا. هذا قادر نقول لك، نعطيك مثال le crash. كاين ناس تعرف شنو le crash وكاين ناس ما تعرفش شنو le crash. انا مين نقول لك le crash، le crash c'est l'airbag. L'airbag ça veut dire l'auto مين تدخل لعباك، des fois انسان يكون يسوق طب دخل في حفره، كتبت له service ولا check ولا، من يروح عند سكانر يقول له يا ودي عندك un crash. ال crash راه activé، ال crash راه activé، c'est une option تجي في la mémoire تاع ال airbag. ça y est، شغل l'auto دات choc، مين تشوف في السكانر يقول لك le nombre de chocs، تلقى 1 ولا 0 ولا 2، هنا تلقى 1 parce que l'auto دات choc. on sait jamais، بعيد الشر، لا قدر الله دخلت في حاجة ولا الايرباك يشعل، le crash est activé. كيفاش désactiver le crash؟ هذا ال OBD، هذا ال Renault Link، le Renault Link désactiver normal، ما تعيط لا من السكانر لا والو. brancher، كاين واحد l'option تدخلها، تدخل في ال air crash، تلقاه activated، désactiver ها tout simplement. كاين des anomalies في الايرباك ثاني يخرجوا لك، كاين بزاف صوالح في ال airbag، activer، désactiver باش تصفي ال tableau de bord تاعك. هذه لمحه بسيطه. انا pour moi، انا بالنسبة ليا ما كان لا تكثر على روحك بزاف les scanners. هذا احسن من هذا، هذا احسن من هذا انا بالنسبة ليا، parce que هذا il est plus professionnel و زعما غادي تزيد تتعمق في l'auto تاعك وفي السيارة تاعك غايه. وعبك بلي وكان هذا تكسبه واحد الشهر في l'auto تك وتدخل في les applications، زعما l'auto تك تحفظها. عبك بلي une fois le régime moteur تسمعها un normal، voilà، تاك تاك تاك، تدخل في ال OBD، تاك تاك تاك، c'est bon، تعرف l'anomalie وين راهي directement، تعرف l'anomalie وين راهي. وانا تاني ننصحكم بهذا، ماشي مشكل، بصح مانيش عارف، autant que زعما انا راني في ال domaine، انا je préfère هذا، je préfère le Renault Link. هذا يخدم غير مع الرونو، راني نهضر مع اصحاب الرونو، راني نهضر مع اصحاب الرونو، وصحاب السيارات الاخرى قادرين يستعملوا هذا. اصحاب السيارات الاخرى، Peugeot، Citroën، Peugeot، Citroën، même Volkswagen، parce que هذا tout type marque des véhicules، هذا tout type des marques des véhicules، هذا كلشي. وهذا spécialement Renault برك، هذا غير Renault، ال Peugeot ما يقراهاش، هذا غير رونو. ان شاء الله الناس اللي راهي حابه، parce que عبالك غادي كان ندير لكم واحد الفيديو على هذا غادي نطولوا شويه، يا ربي ساعة ساعة تاع شرح، وإلا كملنا معاه دوك تبقى عليكم نتوما خوتي. راكم باين ندير لكم شرح على هذا خفيف ظريف كيفاش، وني عاطيكم الشرح كيفاش هذا l'utilisation تاعه. تبغوا ندير لكم الشرح على هذا، تبقى عليكم نتوما. هذا الاخ اللي سالني وقال لي يا ودي زعما quelle est différence entre Renault، voilà، OK، راه كاين هادو الصغار، هادو par wifi، راه كاين par câble، وراه كاين اللي يخدموا به le professionnel، كاين ال Launch، كاين X 431، Launch X 431، وكاين CAN clip، CAN clip spécialement Renault، CAN clip spécialement Renault. كاين اللي نخدمو به حنايا Delphi المعروف، le Delphi، زعما l'interface تاع ال Delphi معروفه، ولا يعطوا له DCP ولا DS 150. هادو c'est des professionnels، c'est pro، mais personnel، c'est personnel، يستعمل ده pour les applications mobiles، يستعمل ده pour le PC spécialement Renault، spécial Renault. هذه شرح تاع خفيف ظريف، الله غالب حنا ما وكانت غادي نزيدو ندخلو في ال détail، غادي نزيدو ندو الوقت بزاف. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هيا سلام، تهلاو في روحكم.